فلان شرالي alors que ما شرالهاش، فلانه صفرتني انا وصاحبتي دايرينها alors que هي وصاحبتها دايرينها. خارجه مع البنات et وقفت parce que فكرت في un sujet اللي je trouve très important، surtout عندنا حنا البنات، اللي هو ملي كنبقاو نتكومباراو بيناتنا، comparaison: انا عندي كدا 30 عام، انا عندي كدا 20 عام، الاخرى تزوجات، انا مازال ما تزوجت، الاخرى ولدات، انا خدامه في هذا وكنشد هاد le salaire، وصاحبتي ولا وحده اخرى كنعرفها قدي ولا صغر مني وكتشد حسن مني، هذه كتسافر، انا ما كنسافرش، تا تا تا. Et je trouve que la comparaison، c'est quelque chose اللي دغيا تقدر vraiment تاثر علينا بواحد الطريقة خايبة بزاف وتنقص منا، et des fois تقدر دير l'effet inverse ديال elle va nous donner واحد جنون العظمة اللي حنا ما نستاهلوهش. Voyez ce que je veux dire؟ Exemple، des fois كنقدروا نتكومباراو مع شي وحده par exemple اللي وصلت لواحد البلاصة اللي حنا مازال ما وصلناش ليها، ولا وصلت لواحد l'objectif اللي حنا حاطينه وهي وصلت ليه قبل منا. Donc كتشوفي فيها ولا كتشوفي شنو وقع et automatiquement bah كتحسي بالحقره، كتكرهي راسك، dépression، كتحقدي عليها et cetera، juste parce que هي وصلات وانتي باقا. L'effet inverse هي ملي كتشوفي شي وحده اللي باقا ما وصلت l'objectif ديالها، ولا قدك ولا شي حاجة وباقا ما وصلت l'objectif ديالها وانتي وصلتي لديك l'objectif. Ça peut être n'importe quoi، des fois mariage، des fois carrière، des fois peu importe. كتلقاي انت كتسافري et tout، كتقولي هذيك اختنا ما كتسافرش بحالي، انا كنسافر بزاف، انا كنشري les marques، انا كنشري le luxe، وهذيك ما كتسافرش. Donc كتعطي لراسك واحد جنون العظمة وكيكون عندك واحد l'ego surdimensionné اللي ما خاصوش يكون عندك. غنفسر لك علاش. En fait، انا كيفاش وليت كنشوف هاد الدنيا؟ بحال حنا en fait c'est une échelle، d'accord؟ تخيلوا une échelle ولا plutôt des escaliers، وكل واحد وقفين بادي في un étage. كاين اللي بادي في ال cinquième و l'objectif ديالو هو انه يوصل لل huitième، كاين اللي بادي في ال septième و l'objectif ديالو يوصل لل huitième، كاين اللي بادي في ال premier و l'objectif ديالو يوصل لل cinquième. Donc كل واحد و l'objectif ديالو. حنا ملي كنشوفوا راسنا، on va dire انا par exemple انا في l'étage الخامس و l'objectif ديالي انني نوصل l'étage، huitième étage، و par exemple صاحبتي بحالي حتى هي باغا توصل huitième étage، ولكن توصل قبل مني. علاش؟ حيت on connaît pas les gens منين بادين. تقدر هي في حياتها راها باديه من ال septième، شي حوايج مسهلين ليها، ça peut être la famille، ça peut être ذكيه، ça peut être ربي بغى يسهل ليها هي plutôt que moi pour des raisons اللي حنا ما عارفينش. Donc le fait de comparer، en fait c'est limite، mais on peut même pas comparer. يعني حنا on est tellement différents، واخا كنكونوا كنقراو في قسم واحد، واخا كنكونوا ساكنين في quartier واحد، واخا كنكونوا ما عرفت شنو، on est tellement différents qu'on ne peut pas se permettre هاد la comparaison، حيت كل واحد فينا بادي من étape في شكل. واخا نكونوا كان on va dire que انا عارفه كلشي على صحاباتي وصحاباتي عارفين عليا كلشي، c'est impossible، c'est impossible. Même si انا زعما pour toi ils vont te dire انا نعرف كلشي على ميمي حافظاها صم، impossible. Tu ne peux pas comparer راسك مع واحد اخر parce que tu ne sais pas هو فين باغي يوصل. يمكن يكون هو باغي يوصل l'étage 14 وانت يلاه باغا توصلي للتسعود. Donc الا هو وصل قبل منك التسعود وانت باقا في السابع، c'est pas grave، خليه، il doit avancer و aller plus loin. هو خليه، ربي مسهل عليه، parce que هو مازال غادي يمشي لشي بلاصة بعيده. انت ton objectif c'était le 9 étage، donc راك غادا مزيان. Et surtout que خاصكم تكومباريو راسكم مع راسكم avant. Par exemple، انا في عامين j'ai évolué de 6 étages ومازال ما وصلتش l'objectif ديالي اللي هو par exemple 9 étage، وصاحبتي ولا جارتي ولا بنت خالتي en 5 ans وصلت ل 8e étage، ولكن راها كانت à 2 étages près، elle était proche de son objectif de base. Donc انا اللي j'ai évolué اكثر. Donc خاصكم تكومباريو راسكم لراسكم قبل. Comparez-vous à vous-même، comparez-vous à vous de ديال 2019، 2020، 21، 22، 2017، 2015. Ne vous comparez pas aux gens. والمشكلة هو انه quand on se compare للناس، شنو كيوقع؟ C'est que كنوليو نبغيو ناخذ واحد les décisions hâtives. Par exemple، انا صاحبتي تزوجات في 2000 في 29 ans، انا عندي 31 par exemple، تزوجت 29 ans، تا انا خصني نتزوج. انا خصني نتزوج. Donc اللي كتكوني معاه كتبغي تفورسي معاه les trucs, tu veux forcer les trucs, tu veux te marier avec lui, tu le pousses au mariage. كتولي ديري stress في ال couple ديالك باش تزوجوا. كتولي الا si tu n'as personne في حياتك كتولي تقلبي على شي واحد باش تزوجي. Pareil, بنت خالتك دارت الدراري à 27 ans, انت à 25 ans مازال ما درتيش. Peut-être que هي son objectif انها يكون عندها ولاد وانت مازال tu n'es pas prête. Des fois, faut se dire: on n'est pas prête à être mère. On a le droit de dire aujourd'hui: on n'est pas prête à être mère, on n'a pas le budget, on n'a pas شحال من حاجه, la force, العوين. Donc كان باش نحسوا براسنا حتى حنا وصلنا استنى نمشي نولد. Et donc on va prendre des décisions اللي كندموا عليهم من بعد. Se comparer aux autres غير مرض. حتى انا راه je me suis comparée ودرت هاد les erreurs اللي كنقول لكم ديال oui كنشوف فلانه تزوجات صغيره وحتى انا كنت 25 ans, 23 ans, je كنقول ناري خصني دابا نلقى شي واحد حتى انا ونتزوج صغيره وندير دراري تا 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 تا. Je me suis mariée à 31 ans, pour vous dire, parce que ربي il avait d'autres plans. Et si كنت تزوجت وانا صغيره, j'allais faire la plus grosse erreur de ma vie, la plus grosse erreur de ma vie. Mais c'est normal, tu te compares. وهذيك فلانه تزوجت انا بغيت نتزوج وتزوجت بواحد عنده فلوس انا بغيت واحد عنده فلوس. وربي finalement كيكتب لك ما احسن حيت انت غيكون قلبك زوين وما كتبغيش تضري شي واحد. و surtout كنكبروا في واحد l'environnement ديال شوفي بنت خالتك، شوفي بنت فلانه، شوفي بنت فلانه، شوفي بنت فلانه، شوفي فين وصلات، شوفي شكون خدات، شوفي بنت تزوجات، شوفي بنت فلانه. Donc كنكبروا, c'est vrai, بهاد la culture ديال faut se comparer اللي حسن منا. انا كنقول لكم faut se comparer à personne، لا اللي حسن منك لا اللي قل منك، حيت les gens مخبيين شلا حوايج. Vous ne savez pas tout des gens. ما عارفينش كلشي على الناس، حنا ما عارفينش كلشي على الناس. واخا الناس كيقولوا لينا كلشي، راه كيقولوا لينا داكشي اللي حنا بغينا هما باغيين يقولوه لينا. ولكن y a des choses اللي, par exemple, انا يقدروا تسولوا راجل يقول لك l'objectif ديال مريم c'est que انها في la carrière دير freelance ديال هادشي تا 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 تا. Mais peut-être y a une partie dans mes objectifs de carrière et tout اللي انا ما قايلهم لحد parce que c'est des objectifs soit ما خلوها المصريين داري على شمعتك تايد، soit c'est des objectifs اللي sont pas encore clairs dans ma tête. شحال من حاجه يعني وشحال من واحد في البنات et tout, ils vont pas te dire كاع les objectifs ديالهم ولا فين باغيين يمشيو ولا شنو واقع في حياتهم. Alors arrêtez de vous comparer, arrêtez de voir فراجل فلانه شرا ليها وتا انا كنلقى في les commentaires يا ربي نفس الدعوه يا. Oui, c'est drôle et tout, ولكن vous savez pas la vérité, vous la connaissez pas. Et كتبقاو تكومباريو le couple ديالكم مع le couple ديال فلان ديال فلانه حيت هذاك كيشري لها حيت كيصفرها. Mais والله plus كبرت و j'ai connu des gens, des fois كان يا ربي تسمح لي كنعيف ملي كنشوف شي حوايج et quand je connais la réalité parallèle, vraiment. يعني فلان شرالي alors que ما شرالهاش، فلانه صفرتني انا وصاحبتي دايرينها alors que هي وصاحبتها دايرينها. Même si vous pensez connaître tout de tout le monde, ce n'est pas vrai. Ça, c'est le premier point. Et le deuxième et le dernier point, رضاو بالداكشي اللي ربي كتب عليكم. تكون نيتكم مزيانه. انا ما كنقول لا شوفوا داك الغيره بين البنات حاجه عاديه، حاجه عاديه، مش نكذب عليكم، حاجه عاديه. حتى انا بغيت وحتى انا بغيت، ولكن الحقد اللي ما مزيانش انك tu vois quelque chose عند شي واحد, tu dis انا بغيت، ماشي مشكل, mais ne te compare pas. Y a واحد ال fil صغيور بين la comparaison وانك تغيري وانك تحقدي. دغيا دوزي من هادي لهادي. Non, tu peux طوموبيلتها زوينه، حتى انا بغيت طوموبيل زوينه، غنخدم وندير باش نجيب طوموبيل زوينه, peu importe le temps que ça va prendre. ورضاو بالداكشي اللي ربي مكتب ليكم parce que des fois ربي كيوحلكم في واحد l'étage كاينه حكمه. كديك الحكمه تقدروا تفهموها من دابا عام، من دابا عامين، تقدروا عمركم ما تفهموها، ولكن كاينه حكمه. الا كانت نيتكم مزيانه ولا كنتو كديروا داكشي بنيتكم وباغيين توصلوا لواحد البلاصه، واخا vous vous démenez وكلشي ولكن داك باقيين واحدين في ال cinquième étage, c'est que y a une raison. خاصكم ترضاو. Des fois خاصك تقول bon الحمد لله ضرب لك الطوموبيل، الحمد لله توقع لك شي حاجه، الحمد لله، parce que il peut y avoir pire, il peut y avoir bien pire. Donc كل واحد وربي شنو كاتب ليه. كاين اللي كاتب ليه يمشي حتى ما عرفتش فين، كاين اللي كاتب ليه يوقف هنا، كاين اللي كاتب ليه يمشي فين ما هو بغى، كاين اللي كاتب ليه ياخذ طريق واحده اخرى. انا aujourd'hui, là où je suis, à l'instant même je suis, عمري ما تخيلت راسي غادي نكون انا كنهضر معكم دابا, réseau machin.